موزايك FM، الإذاعة الأولى في تونس. ضيفنا الآن العميد هيثم زناد، الناطق الرسمي باسم الإدارة العامة للديوانة. عسلامة سيد العميد. عسلامة أبو بكر وشكرا على الاستضافة. مرحبا، أهلا وسهلا. انت بحذانا على خاطر فما توجه وبرنامج جديد للإدارة العامة للديوانة ومخطط استراتيجي لتعصير الديوانة التونسية 2020-2024. الديوانة اللي في 2019 مداخيلها أو مقابيضها خلينا نقول كانت 7360 مليون دينار. 2020 سامحني، كانت 7360 مليون دينار، ومداخيلها مهمة للدولة التونسية رغم كل ما يتقال على الديوانة ورغم كل المشاكل اللي تترفع وتتلاحظ على الديوانة والضغط أيضا على الديوانة من أجل تحسين الأداء متاعها نحكي فيهم بعد قليل. سيد العميد، نهنيكم أنه المدير العام ولا وزير للعدل، معناه مقترح وزير العدل، ولا ما نهنيكمش؟ لا بالطبيعة تهنينا. هو أصبح ابن الديوانة بعد مضي 3 سنوات منذ تولي المهام تاعه على رأس الإدارة العامة للديوانة. تبنيت علاقة وهو قاضي بالأساس، ولكن بعد ما جاء للديوانة لبس زي الديوانة، معناه لبس أخذ شخصية الديوانة وفهم معناها العمل الديواني، وانطلق في وضع الاستراتيجية. وضعت الاستراتيجية لتعصير الديوانة مع السيد يوسف الزواغي، وكان عمل جدي، وكان عمل معناها شعار متاعه الجودة والعمل للمستقبل. وإن شاء الله نواصلوا العمل هذا، إن شاء الله نواصلوا تحقيق نتائج إيجابية، خدمة لتونس والاقتصاد تونس، وهذا حاجة مهمة برشا خاصة في ظل الظروف اللي نعرفوها اللي هي ظروف صعيبة وظروف معقدة مع جائحة كورونا، مع الوضع الاقتصادي على المستوى العالم وعلى مستوى الوطني. أنت رجل ثقة بالنسبة لي سيد العميد تكون في وزارة العدل ده ولا؟ لا، ما عنديش علم بالموضوع هذا. أنا مكاني في الديوانة وعندي توا 26 سنة في الديوانة. مش خارج الحوار أنا معناها بالنسبة لي وجودي في الديوانة مهم، وإن شاء الله معناها الكارير نكملوها. مازال عندنا شغل كبير باش نشتغلوه في الديوانة، كما سي يوسف زواغي عنده شغل كبير في وزارة العدل وهو ابن وزارة العدل، ونتمنى له التوفيق. نتمنى لكل المسؤولين في تونس التوفيق والنجاح باش يخدموا البلاد هذه. أرقام 2020 بالمقارنة مع 2019 شنو المختلف؟ كي نحكي مثلا على الرقم المقابيض اللي هو تراجع في 2020 بالمقارنة مع 2019، علاش؟ تراجع بنسبة 10%. كان في 2020 7600 تقريبا 7360 مليون دينار. في 2019 وصلنا حققنا رقم قياسي عمره ما وصلت له المقابيض الديوانية اللي هو في حدود 8200 مليون دينار. هذا الرقم تراجع نظرا لاعتبار وحيد الحقيقة، هو تراجع المبادلة التجارية العالمية بنسبة تقريبا 10%. والانديس اللي عندنا معناها هو نسبة التصاريح الديوانية المودعة. تعرفوا المقابيض الديوانية أهم نسبة فيها تجي من استخلاص الأداءات والمعاليم الديوانية في نقاط العبور على البضائع التي يتم توريدها أساسا، وجزء كذلك صغير من البضائع التي يتم تصديرها من تونس. ففي 2019 تم إيداع 1,365,000 تصريح ديواني. في 2020 انخفض الرقم هذايا وصل إلى 1222 مليون و222 تصريح ديواني. وسبب في الانخفاض هذا وتقريبا بنسبة 10% هو اللي أثر على المقابيض الديوانية، لكن نلقاو أرقام أخرين فيهم ارتفاع اللي هما في مجال مكافحة التهريب والغش التجاري. عندنا ارتفاع هام، وعندنا معناها تقدم في الأرقام اللي سجلناها، وصلت في بعض الأرقام منها إلى نسبة تقريبا 66% في أرقام إدارة الأبحاث الديوانية. وكنا حتى جيت بحذاكم لهنا وحكينا على إدارة الأبحاث الديوانية في تفكيك شبكات الغش التجاري، تفكيك شبكات المخالفات الصرفية والجرائم الصرفية، على غرار كسب معناها ممتلكات وأصول مالية في الخارج، القيام بعمليات معناها تصدير دون إرجاع محاصيل عمليات التصدير إلى تونس، وعملية تهريب العملة بصفة عامة. هذا الكل مكن مصالح الديوانة باش ترفع قيمة المحجوزات في القضايا الديوانية في 2020 إلى 1441 مليون دينار، وهو كذلك
رقم قياسي بالنسبة للتاريخ. ارتفاع ب 66% بالمقارنة مع 2019. نعم. واحنا راهو ساعات لازم نعطيو حق زاد الاداره ولا حق الديوانه ولا حق في على المجهودات اللي قاعده معناها تعمل فيهم تطور زاد في عدد عمليات البيع بالمزاد العلني، عدد الاحالات، عدد عمليات الاتلاف، كيف معناها مداخيل البيع زاد نتاع مداخيل البيع بار كونتر نقصت باش نبينوا، لانه الارقام في سنه 2019 محاصيل البيع دخلت 125 مليون دينار لميزانية الدولة. السنة دخلنا 54 مليون دينار. والسؤال علاش؟ لأنه في 2019 عملنا اون جيستيون سبيسيال لكل المحجوزات من الذهب، من معدن الذهب، المصوغ المكسر والسبائك التقليدية اللي شديناهم أثناء عمليات التهريب. هذوك كل اتخذت فيهم الإدارة إجراء بالتنسيق مع البنك المركزي وبالتنسيق مع مخبر مختص في تونس. تم صهرهم وصنعنا بهم سبائك من الذهب معيرة وتبقى مواصفات عالمية، وتم بيعها للبنك المركزي، والبنك المركزي يستغل الكمية هذيك باش يقدمها للصيغية اللي يشريوا الذهب. دونك البنك المركزي استغنى على عملية التوريد اللي هو عادة يورد من الخارج، فأصبح البنك المركزي يمول السوق التونسية لفائدة الصاغة حرفي المصوغ من المحجوزات اللي هي تبيع فيها الديوانة. وكانت عملية بيع قياسية وصلت تقريب إلى 55 مليون دينار. نعم 55 مليون دينار. في 2020 ما فماش حجزتوش ذهب؟ فما حجز لكن مازال ما بداش التصرف فيه. فما وقت اللي هو يتسمى التتبع القضائي. بعد انتهاء التتبع القضائي وصدور الأحكام النهائية والباتة، القاضي يأذن بالتصرف المحجوز سواء باستصفائه لفائدة الإدارة أو بإرجاعه إلى صاحب البضاعة إذا كان عمل صلح ولا إذا كان دفع خطية. دونك فما بعض المحجوزات ترجع وتحتسب من بعد على حساب 2020. نعم. طيب سيد العميد هيثم زناد، نتخلص باسم الإدارة العامة للديوانة. هو حجم التجاوزات اللي يصيروا انتم تعرفوه، لأنه تروح على الأقل في أرقامكم تاع قيمة القضايا مثلا المرفوعة أو كذا اللي الديوانة ترفعها معناها في المكاتب الحدودية ولا في الأبحاث الديوانية ولا في الحرس الديواني ولا مع الاستعلامات ولا كذا. دونك الديوانية دي بنتكلم على الديوانة. دونك فما حجم متاع تجاوزات ورغبة في تجاوز الديوانة، الناس يعطيوا تصاريح غالطة اللي يجيبوا ممنوعات أو كذا. دونك هذا حجم كبير اللي تكلم أنت على قيمته 1441 مليون دينار هكا. نعم. 1441 مليون دينار. دونك هذه قيمة القضايا، قيمة المحجوز القضايا والمحجوز. نعم. أوكي. الأكيد أنه فما شيء فلت منكم من الممنوعات ومتعدى ولا بتواطئ بعض الديوانة ولا بغش أو بكذا. هذا المخطط اللي قاعدين تخدموا عليه باش تنقصوا أكثر ما يمكن من أشياء اللي تتجاوزكم. شنو فيه أساسا؟ خاطر نحبوا نفهم باش يتبدل في الديوانة من هوني للمخطط الجاي. باش تبدل برشا حاجات، لأنه المخطط وضع بعد دراسة تقريبا استغرقت 4 سنوات. هو دراسة المخطط الاستراتيجي انطلقت منذ سنة 2016 وبدأت تدريجيا تتطور وكل مرة تتبدل وكل مرة نشوفوا معطيات جديدة. انطلقت بتقييم الوضع، والتقييم هذا عملته الديوانة، ولكن عملته بالتشارك مع منظمة الديوانة العالمية والبنك الدولي وعديد الأطراف حتى من المجتمع المدني وحتى من منظمة الاتحاد الصناعة والتجارة، المتعاملين الاقتصاديين. فالتشخيص الوضع في الديوانة والآليات اللي كفيلة بتطوير الديوانة وعبر تطوير الديوانة باش تتطور. شنو المشاكل اللي عندكم؟ المشاكل اللي عندنا في برشا مشاكل. فما مشاكل لقيناها في الرقمنة، لأنه المنظومة الإعلامية نتاع الديوانة كانت منظومة قديمة وما صارش تطويرها منذ تقريب سنة 84-85. المنظومة قدامت برشا والتطوير نتاعها أصبح غير ممكن، لأنه طرق التحديث هي سندا منظومة سند احنا نسميها بالعربية أو بالفرنسي سندا. دونك حاجة إلى الرقمنة. فما عديد التطبيقات ما كانتش موجودة في مجال النزاعات، في مجال الاستعلام، في مجال الاستخلاص، في مجال تصرف المحجوز، في مجال المبادلات الخارجية، لفيزا ديكسبور، عمليات المانيفيست دو كارغيزون. هذا من كلهم التسريع في نعم. النجاعة والتسريع. أول محور كان هو محور الرقمنة في المخطط الاستراتيجي، أهم محور، وانطلق بعملية حتى من الناحية المالية. معناها تم إبرام اتفاق مع البنك الدولي، وتونس خذت قرض على البنك الدولي. قداش قيمته؟ والله ما نعرفش بالضبط قداش، أما قيمة كبيرة، معناها تقريب أكثر من في حدود 300 مليون دينار.
المبلغ هذايا باش يعمل منظومة إعلامية جديدة كاملة للديوانة ومرتبطة به كل المتعاملين مع الديوانة من بنوك TTN شبكة تونس للتجارة CTN الواسيا شركة الطيران المتعاملين الاقتصاديين بنك مركزي. نعم البنك المركزي أكيد كل المتعاملين باش يكونوا إن بلاتفورم كبيرة وجميع العمليات اللي فيها علاقة بالديوانة عمليات تبادل خارجي ولا عمليات صرفية باش تكون على البلاتفورم هذه. دونك هذه انطلقت وزارة التجارة وزارة المالية فعلا وزارة الصناعة المراقبة الفنية وزارة الصحة الكل باش يكونوا مرتبطين بهذه البلاتفورم وهذه باش تعطي شفافية كبيرة وباش تعطي سرعة في إنجاز العمليات الديوانية وعملية تسريح البضائع وتوحيد المعطيات أكيد وتولي عنا اون باز دو دوني كومون بين الناس كل كذلك حتى الجباية باش تدخل فيها لأنه فما معطيات مع الإدارة العامة للأداءات تتبدلها الإدارة العامة للديوانة في مجال استخلاص الديون المثقلة في مجال تتبع المدينين لفائدة إدارة الديوانة. دونك فما امال كبيره على هذه التطبيقه الجديده اللي قدمت. مازلت في مرحله الابيل دوفر؟ لا انتهت مرحله الابيل دوفر. توا احنا في مراسلات مع البنك الدولي باش يصير معناها المزود اللي هو كما نقولوا لو ميو ديزان اللي هو مزود عالمي. هي شركة كبيرة في الحجم معناها على المستوى العالمي هي اللي قدمت العرض الفني الأحسن والأقل ثمنا طبقا لطلب عروض. والملف الآن بين اللجنة العليا للصفقات وبين البنك الدولي للموافقات النهائية. نعم ثم سيتم إبرام العقد والانطلاقة اللي باش تتواصل حتى ل 2023. معناها الإنجاز نتاع البلاتفورم هذه باش تبدأ على مراحل مش يحضر كل فرد مرة باش يبدأ تحضر أجزاء باش يتم تقسيم الجاهزية نتاع التطبيقة هذه على مراحل وتنتهي جميع المراحل ويدخل معناها اون اكسبلواتاسيون توتال ان 2023 ان شاء الله. باش يمشي يبدل هذا باش يبدل كما قلت لك باش يبدل طريقة عمل الديوانة. الرقم نراه تبدل كل شيء معناها إذا كان عندك ويعرفوا يسمعوا فينا معناها لي انفورماتيسيان واللي يتعاملوا باللوتي انفورماتيك يبدل كل شيء. لأنه وقت اللي تبدأ عندك معناها سهولة نعطيه حاجة بسيطة عملية الدفع الإلكتروني للأداءات والمعاليم الديوانية والخطايا. معناها أنت تصب الديكلاراسيون بتاعك أغلب 80% من اللي ديكلاراسيون دوان يتعدوا بالكلوالفير معناها بالرواق الأخضر دونك سون فيزيت من غير ما يتم تفتيشهم داخل الميناء. لأنه العملية تصير بمنظومة التصرف في المخاطر وبالاستهداف المسبق للحاويات على بيان الحمولة عمل مسبق ما نكتشفوش شنو الحاويات. وفما عمل باش يصير في إطار مراقبة لاحقة معناها تخرج السلعة وتمشي للمعمل والمعمل يبدأ يخدم واحنا نراقبوا له في الكونتابيليتي نتاعو. هذه ريالمون إذا كان على أوراق راهي صعيبة ياسر. العملية كي تولي كلها نيميريزي وتبدأ لي دوكيومون كلهم مرقمنة وقتها باش تولي عندنا ان اوتي دو كنترول اي ان اوتي دو فاسيليتاسيون. معناها مثلا الحادثه اللي توانسه تو اللي يحكيوا فيها عام سنه اللي هي ولا عام ناول هي الحاويات مثلا نتاع الفضلات نتاع سوسه لو كان جات الامور مرقمنا كانت نجموا ما تصيرش معناها ما تاخرش بالطريقه هذيك. يمكن نعم يمكن خاطر وقتها معناها الامبورتاتور اللي هو شركه مصدره كليا واستغلت النظام الديواني الخاص هذا اللي فيه برشا تسهيلات لفائده الشركات المصدره كليا باش يخبي على الديوانه برشا اوراق. انا فما برشا وثائق ما كانوش مطلوبين. هو الريجيم هذا النظام الديواني ما يفرضش على المؤسسه المصدره باش تدلي بحجم الاوراق العقد نتاعها وثيقه التنقل في دوروت وانسي دو سويت برشا اوراق. واللي في الاوراق هذوما فما الشبهات واللي اكتشفتهم الديوانه اثناء التعامل مع الشركه اللي بدينا معاها في كونتونسيو ملي حبت ترجع للنشاط نتاعها بدا معاها الخلاف وبدا معاها النزاع وتدريجيا بدينا نكتشفوا كل مره وثيقه تبين لكونها النفايات هذه هي ليست النفايات الموردة اللي هي نفايات بلاستيكية قابلة للتصنيع بل هي نفايات منزلية وغير ذلك. وين وصلت القضية ذيك سي هيثم زنيت؟ الوصل عند القضاء. توا القضية السيد قاضي التحقيق باشر الأبحاث متاعه وحاليا في معنى مرحلة متقدمة لدى المحكمة الابتدائية بسوسة. باهي خلينا نرجعوا للاستراتيجية متاع 2024 هي تسميت 2024 دونك عندنا الرقمنة اللي هي منظومة جديدة للرقمنة. كنت تقول هذا مهم برشا أنها مرتبطة بكل مؤسسات الدولة اللي عندها علاقة بالديوان والخواص والخواص. باهي شنو الآخر؟ الحاجة الثانية كذلك في مجال تبسيط الإجراءات. ثم عديد الإجراءات الجديدة اللي هي دخلت ديجا بدأت في التطبيق وسيتواصل تطبيقها وتنويعها. من الإجراءات هذه مثلا المتعامل الاقتصادي المعتمد
اللي هو مؤسسات تونسية تنشط في القطاع الخاص وتقوم بعملية تبادل خارجي، ولكن باش تتمتع بامتياز يسهل لها عمليات التوريد والتصدير، ويمتعها بعديد الامتيازات في علاقة برفع البضائع من الميناء، في علاقة بعملية المراقبة الديوانية، في علاقة كذلك بعملية التصدير، باش يولي عملية التصدير وقت اللي تونس تولي عندها تعطي لابيل نتاع متعامل اقتصادي معتمد، ونبرموا اتفاقيات مع دول عندنا معهم علاقات تجارية وعلاقات اقتصادية. طيب. والدول هذوما كيف يعترفوا بالعلامة اللي تعطيها تونس، باللابيل التونسي. فعملية التصدير وقت اللي تخرج للخارج تلقى ان تريتمون سبيسيال، مش تلقى تعامل خاص، لأنه الامتيازات اللي يمنحها الصفة هذه في تونس تمنحها كذلك نفس الصفة في الخارج عند وصول البضاعة التونسية إلى الخارج. تبدأ هذه ولا بدأت؟ هذه بدأت وقاعدة تتواصل. احنا توا بصدد التفاوض مع الشركاء الاقتصاديين في العالم باش نمضيوا اتفاقيات اعتراف متبادل بصفة المتعامل الاقتصادي المعتمد. حاجة من الحاجات اللي بدينا بهم كونه في الخارج فما بعض الدول اللي هما شركاء اقتصاديين لتونس اعترفوا بصفة المنشأ التونسي اللي هو على الفاتورة، معناها المصدر الاقتصادي المعتمد ما عادش حاجته باش ياخذ شهادة منشأ يمشي المصالح الصناعة ولا التجارة باش ياخذ من عندهم شهادة منشأ تونسي، ولا ديريكتومون الكاشي يتحط على الفاتورة اللي هي منشأ تونسي وتصدر البضاعة، وهذا يمكن كثير من ربح الوقت واختصار الإجراءات، وهذا يراه كله فلوس. معناها التكلفة كل ما نقصوا في الإجراءات وكل ما عملية التسريح تصير بسرعة كل ما التكلفة تنقص، والقدرة التنافسية نتاع البضاعة التونسية خاصة عند التصدير تولي أقوى. العميد هيثم زناد نطق رسمي باسم الإدارة العامة للديوانة. شيء باهي أنه ديوانة عندها استراتيجية للتسريع لتحسين المراقبة القبلية وخاصة البعدية، ولكن هل فما تنسيق مع وزارة النقل في الهدف منه هو التسريع والتنافسية؟ اللي تونس قاعد تخسر في برشا فلوس، تونس قاعد تخسر في الكونسوماتور التونسي قاعد يدفع برشا فلوس للتأخير واللي قاعد يصير في التوريد أو في التصدير، خاصة في التوريد. فماشي تنسيق مع وزارة النقل؟ ثم تنسيق مع وزارة النقل ومع الإدارات العامة التابعة لوزارة النقل على غرار ديوان البحرية التجارية والمواني، شركة الشحن والترصيف، ولكن التنسيق مازال ما بلغش الدرجة والسرعة اللي قاعدة تمشي بها إدارة الديوان. أنا فما بعض الإشكاليات الإدارية وفي علاقة بالتصرف خاصة في ميناء رادس، فما بعض العوائق ومرتبطة أساسا بالإمكانيات المادية. أنا فما مثال ميناء بنزرت، ميناء سوسة، فيهم عديد النقائص على مستوى البنية التحتية في المواني اللي يطلبوا إمكانيات مادية هامة لإعادة تأهيل الميناء باش ينجم يستقطب النشاط التجاري ويمكن من تطبيق الإجراءات الطموحة اللي تعمل فيها الديوانة، اللي هي الهدف متاعها الكونتينر يقعد 0 يوم، معناها ملي يهبط الكونتينر تصير عملية التسريح الديواني متاعه في أسرع وقت. هذا معناها يتطلب مجهودات ومزيد التعاون، مزيد التنسيق. قولوها بكل صراحة، معناها احنا مدعوون إلى مزيد التنسيق مع مختلف الهياكل المتدخلة في مجال المبادلات التجارية الخارجية، من وزارة النقل، من وزارة الصناعة. باش نبداو واضحين نحكيو على الشحن والترصيف، خاطر راهو انه عندنا بواخر تقعد موجودة لساعات لأسابيع موجودة تستنى باش يهبطوا الحاويات التونسية. هذا راجع للعمل نتاع شركات الشحن والترصيف، شيء اللي ما نشوفوه أقل في بنزرت، نشوفوه أقل في سوسة، ونشوفوه برشا في رادس، لأنه رادس فيها مشكلة أنه قولوها بوضوح أنه فما كان الشركة العمومية تاع الدولة هي اللي تقوم بالشحن والترصيف، البقية فيهم التنافس، فيهم القطاع الخاص. صحيح ولا غلط كلامي؟ لا، موجود فما إشكاليات والناس كل تعرف موجود هذا، معناه وعايناه وصاروا فيه عديد الجلسات مع مختلف الأطراف متدخلة في وزارة النقل، وفما هو خطة تطوير شركة الشحن والترصيف، وبدأت الخطة هذه منذ سنة 2015 تقريبا. نسأل فيك خاطر يهمكم راهو. أكيد لأنه شوف وقت اللي هو سي اون شين، معناه هو سلسلة. إذا كان فما حلقة من السلسلة هذه تضعف ولا تختل، راهو السلسلة كلها غلطة. هو احنا نقولوا السلسلة اللوجستية منذ إرسال البضاعة من الخارج من المزود الأجنبي، تبدأ السلسلة اللوجستية من غادي في اختيار وسيلة النقل الأحسن. دونك ماذا بينا احنا كشركة CTN، معناها شركة النقل البحري، تكون قوية وتكون عندها بواخر قوية وتكون عندها مردودية قوية باش هي تاخذ البضاعة وتجيبها لتونس.
ثم وقت وصول البضاعة لتونس شركة الشحن والترصيف في عمليات الشحن والترصيف، وبدأت منظومة الترصيف الإلكتروني اللي هي تم اقتنائها، وبدأ المشروع من سنة 2015-16 وحاليا حاضرة. ولكن وضع الآليات ووضع لا بروسيدور ديكسبلوتاسيون بطات شويه، معناها قاعده في انتظار الوضع. سيد زنت قلت بطات شويه اوكي من 16 ولا 17 نكونوا متفائلين. لا هي حضرت في 2020، حضرت في 2019 اي فوالا. وبعد جاء فتره الحجر الصحي اللي عطلت كثيرا عمل ميناء رادس نظرا وتم تعطيلها. باش نكون انا واضح، مش نقول انا تجوز تقولوا انت، وتم تعطيل العمل بها. الحقيقة ما عنديش المعلومة هذه، وأنا متأكد لكونه استراتيجية وزارة النقل هي تفعيل جميع الوسائل وجميع الإمكانيات باش تنجم تخدم، خاطر المنظومة هذه اقتنيت بإمكانيات مالية باهظة جدا، وهي الأمل في رادس لأنه صار فيها معناها إعادة هيكلة الانفراستركتور كلها في رادس. فما دبوات طاحوا، فما مساحات تم ترصيفها، فما مساحات خصصت خصيصا، الطرقات تبدلت داخل الميناء. معناها هو أمل، راهو المنظومة هذه كانت تعتبر حتى بالنسبة للديوانة كما نقولوا فسحة أمل باش نبنيوا للميناء جديد، باش نبنيوا للمعاملات التجارية. راهو بورت رادس يدخل في أكثر من 70% من النشاط الاقتصادي في تونس. دونك نحافظوا على الأمل موجود، وربي يعينهم زملائنا في وزارة النقل باش يتوصلوا إلى إيجاد الحلول، وخاصة وضع إجراءات التنفيذ لبروسيدور ديكسبلوتاسيون للموضوع هذايا نتاع الشحن والترصيف الإلكتروني اللي هو باش يسهل كثير عمل جميع المصالح المتدخلة في الميناء، وعلى رأسها مصالح الديوان. علاش قاعدين نسمعوا برشا عميد هيثم زناد معناها مواد غذائيه جايه للتوانسه واللي هي فيها مشاكل يما فاسده يما كذا؟ علاش في المده الاخيره واللي نراوها برشا؟ هل انه احنا والنواب ولا غيره ولا يهتموا بها اكثر، او انه تزايدت في العام 2020 كيك على القمح؟ نحكي لك نعم. اللي هي القضيه هذيك تسكرت، معناها ما ولينا حكيناها برشا اليوم. فما حكايه الروز الفاسد عليه شبهه فساد، مش شبهه انه فاسد. دونك علاش نسمعوا بها برشا؟ هو ولين نسمعوا بها برشا خاطر يمكن زاد وسائل الإعلام ولا قريبة برشا من مصالح الإدارة زاد. هذه حاجة، التواصل انفتح، فما تواصل كبير مع وسائل الإعلام مع الأشخاص، فما شبكات تواصل اجتماعي. خاطر قبل كانوا فما عمليات حجوزات، وأنا رجعت حتى للأرشيف ونلقى سنويا فما عدد هام من كميات البضائع المحجوزة في مختلف المواني ونقاط العبور، بما فيها المواد الغذائية اللي انتهت الصلاحية متاعها ولا لا تستجيب للشروط الصحية. ولكن حاليا مصالح الصحية ومصالح وزارة الفلاحة وكذلك الديوانة عن طريق إدارة الأبحاث الديوانية قاعدة تبحث وتتحرى، تعمل في دراسة علاش تكثف خلال سنة 2020 محاولات توريد بضائع اللي هي لا تستجيب للشروط الصحية سواء. دونك تكثف زاد. نعم، لاحظنا السنة فما زيادة. قدامك الأرقام ولا لا؟ ما عنديش الأرقام. ما عنديش الأرقام. نعم. نعطيه في المدة الأخيرة عندنا مثلا في ميناء سوسة تقريب 12 حاوية اللي هما متعلقة بهم شبهة معناها وجود بضائع فاسدة، وطلبت مصالح الفلاحة اتلافهم، طلبت من مصالح الديوانة حجزهم. هذوما 12 حاوية الاخرانيين في شهر ديسمبر فيهم درع وفيهم كاكاوي. اوكي، درع هذوما في شهر ديسمبر 2020 تقريبا 12 حاوية طلبت مصالح الفلاحة بعد المراقبة، قالت للديوانة احجزهم واطلب اتلافهم. اتلاف فيها بروسيدور، معناها فيها مسار قانوني باش يتم. كذلك معناها فما في مجال توريد مثلا كمامات طبية، كنا اكتشفنا في شهر مارس 2020 عملية توريد لكمامات طبية منتهية الصلاحية وتبدل ديزيتيكيت متاعهم. فما غش تجاري كذلك تم اكتشافه في ميناء سوسة، اللي هو غش تجاري متعلق بتقليد علامة تجارية نتاع دراجات نارية وتتنحى فوقها البلاكة وتركب معناها واحدة أخرى ملصقة أخرى باش تغير العلامة التجارية، وكمية كبيرة من الحاويات تقريبا 7 حاويات. فما حاجتين، هو الدراسة أنا نتصور باش تعطي باش تخرج 2 مخرجات. فما راهو لا تونتاسيون نتاع عملية الغش التجاري ولات كبيرة، معناها محاولة الغش تحب تربح،
فما لوبيات فساد، فما هي طريقة من طرق التهريب، طريقة من طرق التهريب. وفما عباد ولات تتجاسر وتحب تربح بكثرة. قبل التهريب نعرفوه التهريب ترانسفرونتاليي عبر للحدود البرية، خاصة في بعض البضائع واللي هي يعيشوا منها بعض المناطق اللي هم موجودين على الحدود. ولكن أصبحت العمليات هذه منظمة أكثر وتنشط في إطار شركات وشبكات، وتحاول معناها توريد البضائع هذه لتحقيق ربح كبير من المال. شكرا جزيلا العميد هيثم زناد، نطق رسمي باسم الإدارة العامة للديوانة. بارك الله فيك. شكرا على الاستضافة. شكرا، كن ضيفنا في ميديا شوي. يعطيك صحة.